سمعوني مزيان. الاحتجاجات ديال لو 27 اي لو 28 علاش داروا على جوج ديال المواضيع كلشي عارف، هو التعليم والصحه. علاش التعليم والصحه؟ حيت هما واحد المطلب شرعي، يعني اي انسان واي مواطن خصو توفر له التعليم وتوفر له الصحه ديالو باش كيحس براسو انه انسان ما مقولبش، فهمتوا؟ سي نورمال محقق. الصحه علاش؟ حيت كاين نقص في المعدات الطبيه، نقص في المستشفيات، نقص في الكوادر الطبيه، هذوك الاطر وقيله كاين طبيب واحد لكل 1000 مواطن على ما اعتقد. البعد الجغرافي في القرى وداك الشيء ما كيوصلش الناس، ما كاينش طبيب زعما مستشفى قريب، كاين حتى الرشوه والمحسوبيه، وكاين حتى الرادع المادي. يعني مثلا كيمشي شي واحد مسكين ما بحالوش، ما عندوش تغطيه صحيه، كيلقى راسو امام كم هائل منها الراديو. قيمة راسها في العقل، ما كنهضرش على الشكل. كتكون انسانه مثمره، كتكون ام واعره، كتكون امراه وزوجه واعره، كتكون جميع الحوايج كتقدر ديرهم بطريقه واعره، وكتكون فرض الاحترام ديالها حيت عقلها كيكون ثقيل، كيكون وازن. وانا ما قريتش اخويا باش نسكت، حيت انا قريت كما قلت لكم باك بلس 8 باش نهضر. انا قريت في الجامعه، يمكن وقيله انا فاهمه شنو طاري اكثر منك وحق الله، غير هو يمكن حيت ملي بنت وارتيست كتفوت 200 كا كتولي عندها 2 مليون ونص، كتعتبر من التافهات. يمكن او لا ممكن هذا راه ممكن يكون تشهرتي حيت تافه، لا ممكن يكون تشهرت حيت انسان واعر ماشي حيت تافه. كاين تافهين مشهورين، كاين بزاف الناس واعرين ومشهورين. بحالي انا مثلا كنشوف عقلي ماشي ديال شي وحده ديال نبقى ندير معاك الوسط. لو يا سيدي الاستاذ الكريم ديالنا، ما سميتوش كريم والله ما عرفتش حتى شنو سميتو، المهم ولد قال لك الكوزينه ولا المكياج وي نقدر نديرهم مزيان، ولكن نقدر نكون انسانه مواطنه، فهمتوا؟ نكون كنفهم في السياسه ونفهم في الصحه ونفهم في التعليم ونفهم في الهندسه ونفهم في الطب هو صح. مهم نفهم، ملي نقرا نفهم. ملي كيكون عندك باك بلس 8 بحالي كتكون بوليفالون، تقدر تعبر على رايك، كتكون فاهم فين انت فين عايش، ما لك وما عليك، حقوقك وواجباتك كتكون فاهم. ماشي ضروري نكون مرضيه لداكشي ديالك انت مثلا كرجل، حيت هادشي هذا ديال الكوزينه عنده علاقه بالطياب الراجل والمكياج باش نعجب راجل، وهذا الشيء هذا كامل بالنسبه للمراه ممكن ديرو، ولكن ممكن دير حوايج اخرين الا كانت انسانه مثقفه وواعيه. حتى هاد السطوريات مهمين جدا. شوفوا راه كاين واحد القانون جديد باقي ما تمش المصادقه عليه، اللي نايضه دابا روينه والاتحاد الوطني لطلبه المغرب وداك الشيء كامل في الجامعه، حتى عنده علاقه بالجامعه.
شنو هذا القانون هذا 59 24؟ اش كيقول هذا القانون؟ انا نشرح لكم بالخشيبات. هو كيحاول يقرب الجامعه من سوق الشغل. كيفاش يقربها؟ كيديروا واحد الحاجه سميتها مجلس الامناء. شكون هما هاد مجلس الامناء؟ شكون فيهم؟ المنتخبين ورجال الاعمال والسياسيين وموالين الشكار، فهمتوا؟ اللي عندهم مصانع، اللي عندهم هادشي كيديروا، كيولي عندهم الحق والقرار. طيب تجد زوينه، ولكن ما كيعنيش انني الا شفت شي حاجه فاهمه فيها ما نهضرش. انا فهموني، يعني باش هذوك الناس يفهموا شنو كيدخلوا الحرم الجامعي وكتولي عندهم حق وسلطه. دابا الكره كوزينتك ديال الفلوس، باش كوزينتك، الصحه كوزينتك، التعليم كوزينتك. ايوا فاش نهضروا في كوزينتك نبقاو نهضروا في كوزينه. ايوا المهم اليوم نطيب ان شاء الله الرفيسه حق الله العلي العظيم. شوفوا ستوري جاي باش نشرح لهذا النيت شنو طاري، والنيت الناس اللي ما فاهمين شنو واقع يفهموا مني انا اللي خصني ندير المكياج وكوزينتي. الخلاصه ممكن هادشي هذا يدار في التكوين المهني اوكي، ولكن الفضاء ديال الجامعه هو فضاء ديال العلم، فضاء خصو يبقى بعيد على المصالح السياسيه والاقتصاديه، وما خاص يتدخل فيه حتى شي واحد. الجامعه عندها الحرمه ديالها. خص الجامعه تبقى فضاء للنقاش، للتعليم الأكاديمي، كل واحد حر يختار أي مجال. كاين اللي داير خطة ديالو، عنده شي نظرية باغي يثبتها، كاين اللي باغي يقرا 15 عام عاد يخدم، كاين اللي كتعجبو التربية، كاين اللي باغي يكون معلم، كاين اللي هذه حرية، كاين اللي باغا تقرا الدين، أصول الدين، كاين اللي باغا تقرا الجغرافيا والتاريخ، كاين اللي باغا تكون أستاذة جامعية في التاريخ والجغرافيا. الجامعة من سوق الشغل، كاين اللي باغي يقرا السينما، كاين اللي باغي يقرا التشكيليه. كل واحد عنده الحريه ديال القرايه يقرا اللي كتولي حلبه ديال ماشي وحدين، ماشي كلشي، ما كندويش على كلشي، ولكن كاين بزاف ديال من الحماره للطياره، فهمتوني؟ هادوك غيوليو كيقرروا في واحد الحرم جامعي اللي ما تبقاش فيه الكلمه للطالب والعميد والاستاذ الجامعي، وما يبقاش غيوليو بعدا كيستثمروا في المجالات اللي عندها علاقه بسوق الشغل، بحال مثلا الاقتصاد، اداره الاعمال، اللغات ديال التواصل، داكشي الذكاء الاصطناعي، الهندسه، الطب، الكلينيكات. غيولي داكشي غادي للخصاصه ديال الجامعه، وغيوليو مجالات وحدين اخرين بحال العلوم الانسانيه، بحال علم النفس، علم الاجتماع، التربيه، بحال عندهمش رخصه. ولكن عاوتاني كنرجعوا ونشوفوا بان هذا مطلب ديال الشعب. ملي كتكون شي حاجه بحال هكا صعيب دير رخصه. كيفاش بالنسبه للناس المواطنين الرخصه ديالو هو هذيك التمغربيت ديالو، هي هذيك لاكارت ناسيونال، ماشي هذه نقابه خارجه الطالب بشي مطلب، اولا مثلا المعلمين خارجين راه غياخذوا رخصه. مي وحده مسكينه كتعاني مع الصحه، ولا ولد باغي حريه في التعلم والحريه ديال الاختيارات الاكاديميه ديالو، هذا منين يجيب رخصه؟ فهمتوني؟ يعني هادو الناس اللي تجمهروا بطريقه غير قانونيه بالنسبه للسلطه، وبالنسبه لهم كيفاش غتمشي عند السلطه وتعطيك ترخيص باش تحتج ضد هذيك السلطه. شويه العبات. بحال الفنون التشكيليه، المسرح، السينما، ايولي هادشي هذا بحال خضره فوق الطعام، فهمتوا؟ ما يبقاش ماشي مجال اللي هيجيب لي الفلوس، دونك انا ما غنستثمرش فيه. دونك هذا هو المشكل ديال 59 24، وهو هذا الشكل اللي عطاوه لهذا مجلس الامناء، بحال غيدي الجامعه نحو الخوصصه. والناس اللي كيديروا مثلا اللي باغيين يقراو نظريات في الرياضيات والبحث العلمي، هذاك الشيء راه كياخذ مده باش يرجع لك الفلوس، يعني ما غيتستثمرش فيه. فهمتوا؟ انا هادشي هذا ضرني في قلبي اخوتي، انا بارطاجيته معكم.